الكبير في غاز الشغل. يحطوا لك من جيبي عايزه. السلام عليكم، كي صبحتوا الاخوة المتتبعين ديالنا العزاز؟ لاباس عليكم بخير هانيين، كلشي مزيان، نتمنىكم تكونوا كاملين بكم بخير وعلى خير وفي صحة جيدة ان شاء الله. اليوم الاخوان كما كتشوفوا جبنا لكم هذا الفيديو جديد. اليوم جينا باش نقطعوا اللوبيا ديالنا ان شاء الله بحول الله، وغنشاركوا معكم هذا الفيديو ونتمنى يعجبكم. الى عجبكم ما تنساوناش بهذا اللايك، الله يحفظكم. تحياتي لكم اينما كنتم داخل الوطن وخارج الوطن، وانتم معنا ما تمشي في تنساوناش بهذه البصمة. هانتوما الاخوان المشاهدين كما كتشوفوا حنا كنقطعوا اللوبيا تبارك الله ما شاء الله. هانتوما اللوبيا جات واعرة تبارك الله. دابا غنقطعوها، ومن بعد ما نقطعوها ان شاء الله غنشاركوا معكم كيفاش كندرسوها وكيفاش كندريوها وكنصفيوها، كنكونوا كنطيبوها وكنكونوا كناكلوها. غنشاركوا معكم الفيديو من الاول حتى الاخر ان شاء الله. هانتوما وعلى خيرات تبارك الله، ما تنساوناش ب les likes. دابا اليوم هذه هي المعاناة ديال الناس بالجبل. دابا كلشي في هاد الوقيته هذه كيقطع اللوبيا وكيحصدوا الشعير والفول. دابا حنايا بدينا باللوبيا هي الاولى. اللوبيا الاخوان خصكم تقطعوها باقا خضرا شوية، الا خليتوها تابيبت كتبقى تحال وكتبقى تفر، كتبقى تحال هاد الخروبه هذه. الا كانت الحرارة بزاف كتبقى تحال هاد الخروبه هذه وكتبقى تطيح في الارض. باش دائما تقطع باقا خضرا شي شوية يكون الغارب. هانتوما بدينا من هالبلاصه هذه كانت طايبه بزاف، قطعنا الطرف هذا كما كتشوفوا، قطعناه طلعنا من هنايا من هذا الاتجاه هذا. دابا غادي نوليو نجمعوا هذا الدروع هذا ملي مقطعين كاملين، غادي نبقاو نجمعوهم نعمروهم في الشبكة ان شاء الله، وغنديوهم للنوادر باش ندرسوها ان شاء الله. دابا نشاركو معكم كيفاش كندرسوها وكندريوها كما قلنا لكم. اليوم اصبح غرابي تبارك الله، واحد الجو يا سلام. هانتوما السحاب تبارك الله الغربي، الجو ديال الباكور. يلا خليكم معنا الاخوة المتابعين. وهنا كما كتشوفوا دابا البارطونه باش نعملوا الكاسكروط هنايا الفطور الثاني كما كتشوفوا، مع الزيت والزيتون والخبز ديال الزرع في الفرنه ديال العواد. هنايا عندنا اللبن، الفطور رائع في هاد الطبيعة هذه هنايا كما كتشوفوا، احسن فطور. واليوم صباح الجو مزيان تبارك الله، وشوفوا على طبيعة بولعمانة، هو صباح منور عند الغربي تبارك الله ما شاء الله. وهنا حنا نوضنا من بعد ما فطرنا من كاسكروط، حنا نوضنا عاوتاني نجنيو كما كتشوفوا. دابا راه بقى كثر من اللوبيا. ملي كتبقى الخرشيش بحال هكذا كالكريم صافي كيساليو ما كيبقاوش يقطعوها حيت كتبقى تفرق. والعويش ها هو فين هو جبرنا هنايا كما كتشوفوا، شو مساكين تبارك الله. يلا فقصوا كحساب لهم هما يماهم جاتن عندهم. سبحان الله العظيم. يلا خلقوا باقي انت ما فتحوا عينهم، باقيين يلا فقصاتهم. انتم الاخوان اللي يعرف هذا العوش هذا ديالاش يقول لنا في التعاليق باش نعرفوك جيب لي حور. والزيتون هو كبير تبارك الله. الزيتون هذا العام قليل شوية الاخوان، هيكون قليل. اللي عنده شي زويته يحافظ عليها، واللي ما عنده شي يشريها حد ماني باقا رخيصة راه غلاة. الزيتون بحال اللي مرة تبقى كيبس. شوف شوف ها الزيتون كيبس الاخوان وكيطيح. ها حبه خضراء ومن الحبوب يابسين. دابا الاخوان المتتبعين كما كتشوفوا ها حنا قربنا نساليو اللوبيا ديالنا بالقطاعه، لقينا واحد الطريف وغادي نساليو وغادي نمشيو فحالنا ان شاء الله، وانتم معنا. ودابا كما كتشوفوا الاخوان دابا حنا سالينا اللوبيا بالقطاعه. اليوم صباح الغربي تبارك الله وبقينا حتى ساليناها. هانتوما نوريكم هذا الخير تبارك الله. هانتوما الخيورات تبارك الله ما شاء الله اللهم بارك. دابا غادي نجمعوها ان شاء الله بحول الله، غادي نجمعوها كاملة، غادي نجمعوها ان شاء الله وغادي نطلعوها نعملوها في ال triporteur وغادي نديوها للدار ان شاء الله. غندرسوها في الدويره كما كنا شاركنا معكم الحميص درسناه في الدويره، ثم غادي ندرسوها ان شاء الله بحول الله. ثم الى عجبكم هذا الفيديو ما تنساوناش ب les likes وال partage. الله يحفظكم وتحياتي لكم اينما كنتم داخل الوطن وخارج الوطن. الى فيديو اخر ان شاء الله نشاركو معكم كيفاش كندرسوها وكيفاش كندريوها.